السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. النهاردة هندي العلاج ده منشط للكبد ومضاد للسموم والديدان. الدكتور قال لي كده بياخد منه 10 سم كل يوم. بصراحة أنا مش أول مرة أديله منه، أنا اديته مرتين قبل كده وده تالت يوم، أديله منه. بياخد 10 سم. كان في حد معلش قال لي الألف وماك بتقعد تحت الجلد، دي اللي بتتعد، دي الألف وماك اللي بتقعد تحت الجلد، بس أنا اديته منها من يومين بس، عشان ما بعرفش اديله لوحدي لازم حد يكون ماسكهولي علشان اديه منها، عشان دي بتتعطى تحت الجلد، بتمسكي كده الجلد بايد والايد التانية بتدي بيها الحقنه، فحد بيكون ماسكه عشان مش يتنطط مني وانا بديها له، فعشان كده معرفتش اصورها. دي ألف وماك مصري مش مستورد. بديله منها قد ايه؟ كنت بديله في الاول كل 15 يوم 3 سم، دلوقتي بديله كل 15 يوم 4 سم. دي ألف وماك، دي مضاد للسموم، للديدان، معلش دي للديدان كان الدكتور مديها، اديله منها دلوقتي 10 سم. خلاص كده اديته 10 سم من العلاج اللي انا وريته لكم اللي هو ده، اديته 10 سم منه، اديته 10 سم. بياخد منه 3 ايام ورا بعض، كل يوم 10 سم، وبتوقف يوم او 2 وترجع تديله 3 ايام تاني عشان تديله العلبه كلها. ده اللي هو بياخده في بقه، ما بياخدوش حقن فيتامينات او مقويات او الحاجات دي، بياخدها حقن في الفخده او في عند الرقبه كده في السن. انما الألف وماك بياخدها برضو في الرقبه بس تحت الجلد. بس كان يعني حد مسك لي، معرفتش اوريكم وانا بدول الألف وماك. وكل حاجه سهله، انا مش عايزه حد يستصعب اي حاجه خالص. لو معاكي مكان وبتحبي تربيه الحاجه دي، والله كل حاجه سهله، وانا بشجعك، يعني تجربه شخصيه، بشجعك على الحاجه دي، مش عايزاكي تستصعبي الموضوع خالص، سهل جدا. لو حابه الحاجه دي، لو هتجيبيها علشان مكسب ولا الكلام ده، ولا علشان يعني فلوس، يبقى مش هتهتمي بيها، يبقى بلاش تجيبيها. ما تنسوش لايك واشتراك في القناه، تفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد انا بنزله. شكرا، السلام عليكم.